لا الناس اللي الزيت بتاعها زيت الموتور بيجي على زيت القارونه، ويقول لك عندي زيت القارونه بيزيد على طول، لما بيلاقي زيت القارونه بينزل وزيت الموتور بينقص. لما بيلاقي زيت الموتور بينقص يرجع يقول لك المكنه تاكل زيت او الكلام ده كله. فلما زيت الموتور عندك ينقص وزيت القارونه يزيد، تعرف ان في عندك مشكله في القارونه على طول. ايه هو الورسيه بتاعها؟ تابع معايا بالراحه كده عشان هتعرف الورسيه احنا بنطلعه ازاي او بنتحرك بيه ازاي لما يكون عندك زيت الموتور بيخش على القارونه. تمام. اول حاجه احنا حلينا الوش زي ما انت شايف اهو. تمام. وهنفور دلوقتي الترس عشان نطلع الورسيه بتاعها. هات يا حبيبي ما ننفض الفوله دي، يلا افتح الباب دي من فوق. امسك من فوق. نطلع الفوله الاول زي كده، قمص اهو. ماشي. وبعد كده بتطلع الترس. في حاجه هنا، القارونه دي كنت حللها هني. القارونه دي من اللي كان حللها. اه حاطط لي يا ابني، ما حاطط لها ظرف جوه، كان حاطط ظرف مفكر ان هو عشان الخبطه بتاعت التروس. ما علينا ما علينا. بتاع اللي هي السنه دي. مم. صح. ايوه كان وليد اخويا اللي حللها. اما ده غلط يا ابني، مش هنا، انت حاطط هنا. يا باشا المكنه معاك يا عم يسري. شوف يا باشا العيب فين وظبط العيب بتاعك عشان الناس تفهم وتشوف الدنيا بقى ايه يا عم يسري. فك زومبا يا ابني. فك زومبا يا حبيبي. احنا بنقابل العيب يا عم يسري عشان نشوف الدنيا فيها ايه. انا حطها بيحطها من بره يعني، مش من جوه. ماشي، انت تشوف الصح فين عشان ايه الناس اه. كلها بتغلط نفس الغلطه دي. لا انا مش عايزين الغلطه دي تتكرر مع الناس. كده ده بص، ده الورساه اهو. الورساه ده كده بيبقى نشف اصلا خالص، وبيبقى ضرب من من السخونيه بتاعه المكنه. تمام. هو ده الورسيه بتاع الايه، بتاع الفرغه اللي انت اهو. اهو ركز معايا كده اهو. ده الورسيه اللي هو بتاع بتاع الكورونا. افتح الباب. ده مكانه بيركب هنا. هو ده الورسيه، ده السبب اللي هو بيخلي زيت الموتور يخش على زيت القارون. فبتجيب ورسيه تاني وبتركب وبتروح مقفله تاني مكانه عشان بس اصلا بس خلاص. بص ما هو الاسوء اهو. فلق كله منين؟ ما هو الاسوء معزوما لا اهو. قعد كله بفلق منه. بص شقه كله منين؟ ما هو اتلسع. بص بس نشف، ما عادش بيقدر يتحكم في الزيت بتاعه. فطبعا احنا بنجيب ورسيه تاني وبتركبه وبكده تمنع الزيت بتاع القارونه عندك اللي بينزل من الموتور على القارونه. تمام. انتظرونا الفيديو الجاي ان شاء الله مع يسر القارونه.